السلام عليكم، تحية لجميع المشاهدين. اليوم اخوان فايت درت واحد الفيديو في اليوتيوب تنهضر عليه على الكتاب ديالي اللي كنت تنكتب، ودابا حاليا يلا درت النسخة الاولى، راه خرج الكتاب ديالي اللي تيتكلم على النظرية العلمية ديالي وعلى العلاقة ديال الرياضيات بعده مجالات، بالنسبة للمجالات الفيزيائية ولا العلاقات الرياضيات من المنظور النفسي بالنسبة للطلبة والتلاميذ، والعلاقة ما بين الاباء والتلاميذ ديالهم. وهذا الكتاب راه مفيد لجميع الطلبة والتلاميذ واولياء الامور، لان فيه بزاف ديال الامور، عالج فيه بزاف ديال الامور اللي تتساعد الطالب والتلميذ باش يبدع، وابداع يكون عالي ويكون عنده مستقبل، ويوصل مثلا الى بغى يولي طبيب ولا ingénieur ولا يولي يعني المجالات اللي تيكونوا شوية فيهم خص الدراسة تتكون معمقة. وهذه يعني كما تتشوفوا من العنوان داير نظريتي العلمية الرياضية ومنهجيه الابداع العالي، يعني كيفاش الانسان والطالب والتلميذ الا بغى يبدع. وكما قلت لكم راه معالج بزاف ديال المواضيع بالنسبة للعلاقات الرياضيات بعده مجالات، وراه يستاهل هذا الكتاب هذا يكون في جميع المنازل. علاش؟ لان فيه افاده كبيرة لا بالنسبة للاباء كيفاش يتعاملوا مع الطلبة والتلاميذ ديالهم، وليداتهم مثلا باش يواكبوا الدراسة ديالهم، وفيه بزاف ديال الامور اللي غادي تفيد الانسان. وها هو راه الكتاب خرج حاليا، ها هما كما تتشوفوا معنا هنايا، ها هو. ومن عاوتاني الملخص كاين على برا، وكما تتشوفوا معنا l'esthétique ديال الكتاب هانتوما، راه فيه معلومات تاريخية. وهذا الكتاب راه تيتعتبر فيه اكتشاف تاريخي بالنسبة في التاريخ البشرية، هذا الكتاب هذا بالنسبة انطلاقا من النظرية العلمية ديال الرياضية. وعاد كما قلت لكم معاد فيه بزاف ديال المواضيع اللي غادي يفيدوا الطلبة والتلاميذ والاولياء الاباء الامور. وكما تتشوفوا معنا راه فايت درت فيديو على الكتاب، دابا الكتاب هو خرج. بالنسبة للناس اللي بغاو مثلا يشريو الكتاب ولا هذا، راه الثمن ديالو دابا راه داير له، راه مازال داير له 12 دولار على حساب، يعني هو 120 درهم دابا حاليا تيدير 120 درهم. واللي بغى يتواصل معايا راه عندي نخلي معلومات في صندوق الوصف بالنسبة على حساب المكتبة اللي فيها واللي تنطبع فيها واللي تندير فيها. يعني دابا النسخة الاولى خرجت. وبالنسبة للناس اللي بغاو يشريو الكتاب راه فيه افاده كبيرة، وراه حتى تقراو الكتاب وغادي تفهموني علاش تنقول لكم هاد القضية هادي. وبارطاجيو الفيديو باش كلشي يستافد. وراه الكتاب ومازال ندير لكم فيديو اخر، لان حاطو حتى في واحد المنصات ديال الكتب العربية اللي سميتها المود، وتما راه داير له الكتاب راه تيتباع ب 20 دولار الكتاب. هنا دابا باش حيت درت له الترجمة للغة العربية باش حتى الناس اللي قرابين ليا يستافدوا والمجتمع ديالنا يستافد بزاف، لان فيه معلومات كبارين وما غاديش تلقاوهم، وفيهم كما قلت لكم نظرية تاريخية اللي غادي تكتب في التاريخ ديال البشرية. هادشي اللي مكتوب في هذا الكتاب هذا باش تعرفوا القيمة العلمية اللي فيه، ويستاهل حتى جائزة نوبل. علاش؟ لان فيه نظرية علمية كبيرة والطريقة والمنهجيه الا بغى الانسان يبدع. وتحية بارطاجيو الفيديو وتحية لجميع المشاهدين.